السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا كل حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. وحشني والله من الفيديو اللي فات لفيديو النهارده بقى قلنا نعمل مع بعض كده حاجة مختلفة، نعمل عدس. بوادر الشتاء بقى هلت علينا، قلنا بقى نعمل عدس بقى كده، نفكركم بقى بالعدس كده عشان الشتاء اللي داخل ده. يلا نشوف عملناه ازاي بطريقة مغذية وجميلة وسهلة وبسيطة. ماشي، يلا بينا نعمل بقى العدس. اهو العدس الاصفر اهو، جايبه نص كيلو نضيفه اهو، جميل اهو. احطه بقى في الحله وانضفه، انقيه واغسله وارجع لكم. اهو يا جماعه انا غسلت الايه، العدس، وحطيته على النار اهو. لسه ما حطيتش فيه اي حاجه لسه، انا حطيت غسلته وحطيته بس اهو. هرجع بقى هنا بقى الحاجه اللي هسقطها فيه. جبت جزرايه اهي، وبطاطسايه، حبيتين قوطه، وبصلايه. هقطع كل ده بالسكينه وهحطه معاها كده في الميه يتسلق اهو. انت هتحطي بس يا بطوط البطاطس والقوطه والجزر والبصلايه بس؟ لا، وفصين توم وحبهان وورق لوري، حطهم معاهم كمان كده يغلوا. نحط كل ده يغلي كده ويستوي، ونغطي عليه ونسيبه لمده ساعه، وهيبقى موميا. اما نشوفه بعد ايه، بعد ساعه شكله ايه كده. اهو يا جماعه بعد ما عدت ساعه اهون العدس بتاعي استوى وبقى موميا اهون اهو، استوى. هسيبه بقى يهدى شويه واصفيه، او تضربيه في الخلاط او بالهاند بلندر، زي ما انت حابه تعمليه اعمليه اهو. هو كده استوى خالص اهو، جميل اهو. هسيبه بقى يبرد شويه وبعدين اصفيه معاكم يا جماعه. بسم الله ما شاء الله، اللهم صل على النبي. اول ما برد صفيته بالمصفى، ما ضربتوش في الخلاط. عايزه تضربيه اضربيه، عايزه تعملي بالهاند بلندر اعملي. انا بحب اصفيه كده اهو، اصفيه بالمصفى اهو، وارجع تاني احطه على البوتاجاز. يلا بينا اهو يا جماعه. حطيت العدس بتاعي اهو على النار، وحطيت فيه اهو اهو شويه شوربه اهو. التلج ده شويه شوربه بيسيح فيها اهو. وجيت هنا حطيت طاسه على النار اهو، مليت كوبايه شعريه، رحت حطاها فيها وحطيت فيها اي ماده دهنيه اهي، وامسكها اقلبها اهو يا جماعه. الشعريه اهي محمرت، اول ما احمرت اقوم حطاها اهي. اوعى وشك يا ولد اهي. اقوم حطاها في قلب العدس اهي اهي. اقوم حاطه كمان اهي. نعمل بقى قطايه مخلله يا جماعه اهو، فصين توم اهو، قرنين فلفل اهما، هنقطعهم مع بعض اهو اهما. واحد كده حراق كده، اخد نصه اهو، واحط له بقى ايه، ملح، واحط ملح. دي قطايه مخلله جنب العدس اهو. احط ملح، واحط فلفل اسود اهو، فلفل اسود، واحط شويه كمون بس يا بطوط بس. اروح بقى ادق الحاجه دي اهو يا جماعه. بعد ما دقتها ونعمتها احط لها بقى معلقه خل، واحط لها اعصر لها ليمونه كده اهي اهو يا جماعه. اهو عملت بقى التتبيله بتاعتها اهي. اعمل بقى على ايه، على كل قطايه كده اهي كده يا جماعه. خلصنا الغدا بتاعنا، العدس بتاعنا الجميل. يلا بوادر الشتاء بقى هلت، نشتغل في العدس. يلا لو عجبكم الفيديو بتاعي متنسوش تشتركوا معايا في القناه وتدعموني كده وتحطوا اللايك. باي باي.